السلام عليكم، صبحتكم بالخير. طحت لي في رحال يقول جاي من جازان ورايح صوب دبي. أيوة. فرنسي. أيوة. How are you? Fine, thank you. You speak English? إنجليزي؟ How much? Good, thank you. شكرا. وين اجي انت؟ وين اجي؟ From جازان جيزان. to Dubai. ايوه. بعدين مسقط. مسقط. جازان السليفيل. سليل. سليل بعدين ليلى بعدين دبي بعدين مسقط. جازان. أيوة. سليل. ليلى. ليلى. دبي. بعدين مسقط. مسقط عمان. والله 100 100. 100 نمبر 1. شكرا. فيها منقرية أكل موية. هنا. شوف فينيش. رحول. هوي. هذا ايش نام ايش؟ رحول. هذا رحول؟ ايوه 100 100. هذا شيء بن قرموط. جاي من صوب جازان وروح صوب ترو صحراء. سوى نفر، في سوى نفر، سوى صديق. me working with جمل. ايوه. بس ونو بس واحد واحد. ميلون. ما في ثاني؟ لا ما في. alone. واحد 5.